السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخي، مطبخ رشا كويزين. جبت لكم وصفة سهلة وبنينة و100% رمضانية. تفضلوا تشوفوا معي طريقة تحضير والمقادير. في كاسرونة نوضعوا 200 مليلتر حليب مع 200 مليلتر كريمة سائلة، نخبطوها مليح مليح بالملعقة ونحطوها على نار متوسطة باش تسخن لنا. من جهة خلاف نحكمو récipient نوضعو فيه ربع صفار بيض مع 50 غرام سكر و la vanille، ونضربوهم مليح مليح بال fouet حتى يبيض الخليط. كي يبيض الخليط نجيبو الحليب اللي كنا سخناه ونبداو نضيفو فيه بالعقل حتى نكملوه كامل. هذه الوصفة مشهورة ب la crème brûlée. كما قاعدين تشاهدوا فيها. مع نجيبو قوالب صغيرة نبداو نوضعو فيهم. نعمرو القوالب كما قاعدين تشاهدوا فيهم، نحطوهم في plat ونحطو في ال plat الماء دافي ونحطوهم في الفرن على درجة 180 درجة. طياب تاعهم تقريبا من 45 حتى لساعة. والتقديم اختياري، نحبوا نحطوا السكر البني ولا السكر العادي ونحرقوه كما قاعدين تشاهدوا فيها. ما تنساوش تابونيو وديروا لي j'aime باش يوصلكم كل جديد، وجربوها ما حيش ندموا عليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.